انت ساندويشتنا جديدة يعني. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، تسعة نص، ولك 10. أحكي ولا ما أحكي؟ لا لا تحكي. لا تحكي. تستفلوا. 10. لا لا ما بين الحياة والموت. وبعدين وبعدين الخطر عم يهددنا، بدنا نموت ونحن عم نتفرج، نحن عم ننتظر الموت بدون ما نلاقي حل، عم ننتظر الموت يا جماعة. وجدتها. شنو هو الحل؟ كلمات الإسحاق والموسيقى. إيه؟ تستطيع أن تحققه المرأة. يا عيني عليك، أحسنت. أنا دائما بقول إنه أفكارك جيدة وأحييك. كمان فاضل حتى تعرف قيمة النسوان. لا عم بقول نسوان، أنت إيش له؟ لا أنا ما بسمح لك أبدا إنه تروحي تقابليه. إيه وليش بقى؟ هيك. إيه والله والله بيتك وبيتنا بلا. ايوه ايوه ايوه، من هالشي ما بيجيك اولاد. كلاسة؟ يا جماعة أنا ما كان قصدي إن فاضل هي اللي تقابله، ارتاحي محلك إذا سمحت. لك مين؟ أنت خراس. أنا ما خرج. وأنت خراس. بسألك وين بدك تقابله؟ يا أخي هلا يكون بكرة. يا جماعة أنا كان قصدي الآنسة المهذبة روزا. ايوه. ولك واحد. ايش قصدك ما قصدك؟ اثنين. انت شو علاقتك اصلا بالانسه؟ انا كرمالي عم بحترمك وانت كرمالك عم تمرك. 9، 10. عيب عليك. ايش فيها يعني اذا الانثى الاموره اللي لابسه حموره قابلت الشباب اللي جوا؟ يعني نموت مشون خيال؟ صرتي شريفه على دورنا يعني. لك هذا عم تحكي معي انا؟ غصب عنك. ولك ارجع، ولك ارجع، ولك على تشيك بريز. 1 2 3. لك تخبى يا عزمي. أميتك. أميتي. 1 2. لا ما يضربك. ولك ولك فرجيني حالك لاشوف يا حقير الكلب. نعم. ولك انت الكلب هذاك الحقير. لك انا حقير. لك بس عيفوني بس. لك عيفوني. قرب قرب. لك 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 قرب. لك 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 اذا انت قتلتني بالقنينه ولا موتني ولا اشتر ولا انفجر الطيارة، لك انا ميت ميت. لك ايش فرقه معي؟ لك فرقه معي شيء؟ لك لك لسه ماسك قنينه. لك يلي في ايده. لا ما يضربك. تعال لك. تعال لك. لك خليني. لك تعال خليه يضرب. انا ميت مش فرقه. استاذ عبود. الهدوء. ولك بدنا تجينا الهدوء ومعنا هيك واحد ومش قال عنك وبش. انا وبش؟ إيه؟ لو هشم كلامك ولا حسيب من دمها. ولك معلش بننزل على الارض ولا لا؟ والله لا طالع الخمير والفطير. لك خربت الدنيا. بس يا اخي هدوا حالكم شوي يا رجال، لك والله ما راح غير علينا. طبعا انت بالذات يا حو يا اخي سكر قبل ما تحكي، عدت العشرة قبل ما تحكي. ليش حيو كل ما بحكي بدي بعد العشرة؟ ايش عليه؟ لك فرصة تخلع بدكم الخلع، لك اروح قبل ما الطيار بدكم اروح. لك يا اخي نحن بدنا نحل مشكلة، ما بدنا نسوي مشكلة جديدة يعني. 1 2 3 4 6 7 8 9، 9 نص، ولك 10. احكي ولا ما احكي؟ لا لا تحكي. لا تحكي. تستفلوا. 10. لا ما لا ما بين الحياة والموت. وبعدين وبعدين الخطر عم يهددنا، بدنا نموت ونحن عم نتفرج، نحن عم ننتظر الموت بدون ما نلاقي حل، عم ننتظر الموت يا جماعة. وجدتها. إيه؟ شنو هو الحل؟ كلمات الإسحاق والموسيقى. إيه؟ تستطيع أن تحققه المرأة. يا عيني عليك، أحسنت. أنا دائما بقول إنه أفكارك جيدة وأحييك. كمان فاضل حتى تعرف قيمة النسوان. لا عم بقول نسوان، أنت إيش له؟ لا أنا ما بسمح لك أبدا إنه تروحي تقابليه. إيه وليش بقى؟ هيك. إيه والله والله بيتك وبيتنا بلا. ايوه ايوه ايوه، من من هالشي ما بيجيك ولود. كلاسة؟ لك يا جماعة أنا ما كان قصدي ام فاضل هي اللي تقابله، ارتاحي محلك إذا سمحت. لك مين؟ أنت خراس. أنا ما خرج. وأنت خراس. بدي أسألك وين بدك تقابله؟ لك يا أخي هلا يكون بكرة. يا جماعة أنا كان قصدي الآنسة المهذبة روزا. ايوه. ولك واحد. ايش قصدك ما قصدك؟ ليه؟ انت شو علاقتك اصلا بالانسه؟ ولك انا كل بالي عم بحترمك وانت كل بالك عم تمرك. عيب عليك. 10. عيب عليك. ايش فيه يعني اذا الانثى الاموره اللي لابسه حموره قوبلت الشباب اللي جوا؟ يعني نموت مشونة خيال؟ صرتي شريفه على دورنا يعني. لك هذا عم يحكي معي انا. غصب عنك. ولك ارجع، ولك ارجع، ولك انا تشيك بريز. 1 2 3. لك تخبى يا عزمي. أميتك. أميتي. 1 2. لا ما يضربك. ولك ولك فرجيني حالك لاشوف يا حقير الكلب. نعم. ولك انت كلب هذاك الحقير. لك انا حقير. لك بس عيفوني بس. لك عيفوني. قرب قرب. لك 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 قرب. لك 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 اذا انت قتلتني بالقنينه ولا موتني ولا ايش صار ولا انفجرت الطيارة، لك انا ميت ميت. لك ايش فرقه معي؟ لك فرقه معي شيء؟ لك لك لسه ماسك قنينه. لك يلي في ايده. لا ما يضربك. تعال لك. تعال لك. لك خليني لك تعال اضرب، خليه يضرب. انا ميت مش فرقه. عبود، استاذ عبود، حقك علينا خيا. لك امسحها بشراوبي هالمرة. لك انت ايش عم بتسوي هون؟ لك ما بعرف. روح. خلصني. هلا. رجع لورا ولا رجع لورا. جاهد. شوف. روح انا ما ما حدا له علاقة بخطيبتي. ماني شايفك ولا شايفك. وانت بالذات. هو اللي بدي اقرب ناحية خطيبتي راح يكون اخر يوم في عمره. غصب عنك بدها تروح خطيبتي. هدي حالك يا خطيبتك. ما بضغط عليك يا اخي، فكر منيح. استاذ عبود، فكر بارواحنا المهدده، يمكن تكون مقابلة خطيبتك للطيار هي الفرج. يفكر بجاسم. ولك اسكت. هدي حالك معلش. يلا يلا. ايه. على كل حال انت حرة بقبولك هالاقتراح او رفضك له، بس يكون بعلمك انا ماني موافق. يا جماعة شو رايك انسي روز؟ انا موافقة. إيه، الله يخليكي ويفتح بوجهك شوارع. هيك يا بهيمة، الله يبعث لك ابن الحروم اللي يستاهلك. بس شو بدي اقول لهم؟ شلون؟ شو بدي اقول لهم؟ انت لا تقلي لهم، انت بس روحي لعندهم، هن بقلوا لك. استاذ عبود اعذرني، صدقني المسألة مسألة حياة أو موت. ايه وانا ايش لي علاقة؟ ما لا. ما لي علاقة طاول ابدا. وانت ترى تاي هي خاتمك، يلا حلا. يلا يلا اعطيه الخاتم. لا فسرت، هذا انا شاري. يلا. يا حيف يا حيف، بتفكوا الخطبة بتجردنوا، يصير خاتمة وسنسولة وش كله اللي بيصير. خرجكم خطبة انت؟ ولا يهمك، لا تخافي. لك بطل ايش بقول؟ الله ببدل غزلانك بقرود، قردونك بغزول. تاي خي تاي. أوري أوري اللي بثيبه مو علي. تاي خيا تاي مشان نعلمك. وين المحامي؟ نعم. لا تجرحوا لك خيوها. نعم. قرب هون على البرتوش مشان نعلمه ايش بدنا نسوي الأونسة جوا. يلا. أنسي روز. ايه. لازم تأثري عليه. على الطيور طبعا. الخطفوا. طبعا. خيو كمان اذا انا بضيف شغله على المحامي انه انت بس صرتي جوا شغله يعني حياة او هذا، اهم شيء بس صرتي جوا انه تأثري عليه. يعني خليه يسخسخ. خليه يسخسخ. ايوه خليه يسخسخ. شوية دلع بالصوت. ايوه شوية سلع بالبوت. زبلي له عيونك. زبلي له عيونك. ايوه زبلي عيونك. استعملي كل انوثتك. استعملي كل شيء خيو، كل شيء كل شيء، شو كل انوثتك؟ استعملي كل شيء خيو، شغله حياة او موت، يعني شلون بتريد؟ ها؟ يعني بتريد اروح انا؟ لا لا انت استريح. والله العظيم بروح يعني. استريح. بس بحشمه. ايش بدنا نحن جوزين، بس بحشمه، واحد بتنوزل بس يعني مو نموت يعني. لا. يعني غمي بالحكي؟ ايه بالحكي غمقي. غمقي قد ما بقدري غمقي. جيبي كمبريسة وغمقي. يعني الأنثى في لها تأثير كثير هائل على الرجل. ايه الأنثى كثير له تأثير، لكن ليش شودي جميل بقول أنثى غرومك راح سيب العتب؟ يعني مثلا كتري لهم من هز الخصر. مين اللي بده بروح؟ انت اللي هو؟ لا هي. عيب عليك، عم يضربك. عفوا انت بس اعطيه تعليمات هو بنفذ. كتري خيتو، كتري خيتو، كتري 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 خيتو، كتري كتري خيتو، كتري كتري خيتو، كتري كتري كتري. لا كتري خيتو كتري. لك الشعب بحط من جيبه. كتري مثل عودة اشباك عم يضربه. شلون؟ ايوه شوي انوثه حنيه. ايوه خليكي هون. عم بمزح معك. شدي صدرك لقدام. ايوه شدي صدرك لقدام، اعتزي بنفسك وقدمي اسمك ورقمك العسكري جوا. وعرمي. عرمي. عرمي اكثر. عرمي اخو ابوي كثير بسلم عليك. وادخلي بشموخ. يلا يلا بنمشي الحول. ادخلي خيو ادخلي. يا رب. ان شاء الله تنجح. ليش انا الصفية كمان؟ يا رب يمشي الحول يا رب. خلص بنمشي الحول ان شاء الله بنمشي الحول. هدول سكرانين لانه هدول. يا رب يمشي الحول. ادعوا له شباب، ادعوا له. عم بضحكوا عم بضحكوا. اخ يا عبود، يا سلام يا عبود، ايش في عندك بنت؟ شوفي. لك عيب لك عيب لك لك عيب، روح من وجهي بلا ما بعبي وجهك دمها. اروح؟ ايه روح. هلا اروح؟ ايه هلا. يكون بكره. عم بيضحكوا، كانوا عم بيضحكوا. لك دقيقة شوي. ايش في؟ دقيقة. ايش في؟ العادة بطلوا يضحكوا. صح؟ ليش؟ ايه مزبوط. ايش المزبوط؟ ايش بده بقدوه كله ضحك؟ لك هي من شلون ايش روحت؟ في مفاوضات؟ هلق بكون دخلوا بالموضوع. طول بالك شوي. هي هي جت يا شباب. هي. Hello everybody, how are you? تفضلي تفضلي، اهلا وسهلا. الشاد لك شربتي؟ لا ما شاي سكروها. دخلت لعند ال guys على الكمرة. ايه. وحكينا شغلات كتير كتير كتير. قلت لهم انه انا كتير بحب ال adventures وال actions وكل شيء scary. ايش هدول؟ هذول اسماء عشاير اجنبية. لك قالت لهم بتحب الشغلات اللي بترعب. المهم يعني مش الحول غيروا رايهم. وبعدين ايه برجع احكي. احكي لي بنتي، كل ما نفهم عن هيك اسلوب. هلا لا يوقفون وحوش بشرية. ايوه عشيرة الوحوش. على هيك خطيب عندك اكيد ما عندك تجربة بهيك امور. على اساس انت ابو التجارب يعني، ما شاء الله عليك مبين من جوزك. ولك يا حو صحيح ما اجاني لا بس رجال. طيب. كم مرة قلت لك الغياي؟ عيد لنا لو بدي عم صور، عيد لنا الجملة بعد اذنك ابو نوفل. بعد اذنكم بس نعيد الجملة. ولك يا حو صحيح ما اجاني ولاد بس رجال. يا شباب لقيت حل يا شباب. يا حل، قول الحل، قول الحل، قول الحل، قول الحل، قول الحل. لك وين الحل؟ بس طول بالك. قول الحل. طول. لك عرفت مو نزلتك؟ خلاص يا أخي. مو نزلتك من الشباك؟ لا اسمع، توقفت الطيارة. بالكازية تعبي بس وقفت الطيارة بس. خلصونا بس حياتي. وقفت الطيارة. تعبي بنزين. خلص يا ما اعطانا الحل. شالوم، انتباه انتباه، شالوم. قررنا نحن الخاطفون تفجير الطائرة في center مدينة نيويامو خلال 10 دقائق من الآن، فقد تم توجيه الطائرة آليا، يعني الموضوع طلع من إيدينا. وقد قررنا ذلك انتقاما لكم من أهالي نيويامو وظلمهم لكم أنتم ونحن أبناء العالم الثالث عشر. لازم نضحي لأنه رح يموت بالمقابل الآلاف من أهالي نيويامو. كالعادة رح تتسجل ضد مجهول، رح تقع براس أهاليكم. نحن ما بنفكر بهالطريقة. هاي مؤامرة كبيرة كلياتنا، مؤامرة. أنا ما بلوم غيرك أنت. أنا ليش؟ لأني طول الوقت ماشيين على حلولك التافهة واقتراحاتك الفاضية. الطيارة قربت من المدينة يا شباب. خلاص نحن انتهينا يا جماعة، لك ما عاد لنا أي أمل، وكله بسببك أنت. لك شو الموضوع يا جماعة؟ ما أنا ضحية مثلي مثلكم، ولك أنا واحد منكم. مننا علينا، المهم أنت السبب. ليش؟ ليش؟ ما بعرف يا جماعة، المدينة فيها بنايات عالية وارتفاع الطيارة كثير منخفض. كان لازم ننتبه لك من أول ونوقفك عند حدك. لا يا جماعة، ولك يهجموا على الخاطفين. لك لازم تاخذ ملكش حق تلوم عليا، ملكش حق تلوم عليا. وده اللي صار اللي ملكش حق، ملكش حق تلوم عليا، ملكش حق تلوم عليا. ولك انتوا شياطين، انتوا مستحيل تكونوا بشر، انتوا رح تعملوا هالجريمة القذرة وتتهمونا فيها مشان تصرفوا انظار العالم عن جرايمكم القذرة اللي عم تعملوها بأراضينا تحت اسم السلام. لك إذا كان هيك السلام، وليك على الدنيا السلام، وليك على الإنسانية السلام، وليك على السلام السلام. كان كل املي اني اكون مع الفرقة الموسيقية وهن عم يعزفوا اجمل اناشيد السلام، بس اين سلام هاد؟ يلي بيقتل ويخرب ويدمر ويمسح البسمة من عيون الاطفال بيعلقوا له وسام السلام. والبيناضل ليحرر ارضه ويحمي شرفه وعرضه بيقولوا عنه ارهابي. لك مشان الرب فهمونا مين الارهابي. شادو، أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. وصيتي يا جاسم، سلم على امي وقولوا لها لا عاد تدعي على ولادها، ومشان ما تخبروها بخبرية الشينة قولوا لها اخر دعوة دعتها علي استجابة. قالت لي تروح جتل، تروح جتل، تروح جتل يا جاسم. مرحبا شباب، يعطيكم العافية. خلص خيا كم بفوتوا بالحيط. يعني ليش مستعجلين؟ لا تروحوا سوي هيك دورة حوالي البناية، دورة العروس يعني. بس لما ما بحكي تلفون. الو الو يلا بدكم شيء؟ ايش بو؟ ليش عم ببكوا؟ مين عم ببكي؟ انا؟ لا ما بصوتي، لا لا ما بصوتي. شلونكم؟ انتو شلونكم؟ شلونكم انتو؟ انتو شلونكم؟ لا لا ما بصوتي، انتو شلونكم؟ مليح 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 مليح، انتو شلونكم؟ شلونكم انتو؟ شلونكم؟ بس بسلم على انتو شلونكم؟ رحت قلت له انتو شلونكم؟ لا مو بشي ما بصوتي. شلون الزيتون؟ شلون العتون؟ هرو شلونه؟ لا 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 ما في شيء. لا بس إذا تأخرت 10 دقائق لا لا تخافوا، لا لا تسووا شيء، تو بس افتحوا على الجزيرة، بس كتبوا خبر عاجل معناته ايه مات. روحوا غير خالصين خالصين، فوتوا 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 بالحيط، فوتوا. ايش عليه؟ مو حرام انت تموتي؟ لك عجب في بقيون حدا من قياسك انت؟ مو حرام القياسات تنقرض؟ ايش عليه؟ والله ما طلعتي قليلة يا ابن الحرام. فوتوا فوتوا فوتوا. لك هلا في رب العالمين، في خدي هلا 10 دقائق في حساب يا ابن الحرام. انا عرفان ليش مأمن على حالك بين ملايين علم، وين بين الاجرام انت، وين بدي يلاقوكي؟ ما بحسبوكي. ليش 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 في قبر بده يحويكي انت؟ وخدي رب العالمين اذا ما بحطوكي بنونية انا ما بعرف. للحرام. فاضل فاضل فاضل، قري على روحك الفاتحة، الطيارة بدها تدخل بالحيط. لا وين تدخل بالحيط يا رجال؟ حاسة حالي حبلة. لك بلا حبلة بلا بطيخ، بس بس أنا مرة يا رجال ما بعرف إذا كنت حبلة ولا لا. أنا حبلة يا أبو فاضل، حبلة. حبلة؟ حبلة؟ بعد كل هالسنين كلها ما عرفتي تعملي غير الله. عملنا تحقق يا رجال. أملي تحقق، بده يجيني ولد عن جد انبسط. يقول لي بابا، لا يقول لي ياب يا با. بحب هالكلمة فاضل، بحبها بحبها. يا حلاوته مني يا رجال. صبي الفاضل صبي. ايش عليه؟ ذاتي انا بحب البنات. لك رايح اسميها عايشة على اسم امي الله يرحمها. لك صبي ولا بنت، المهم انا رجال، انا رجال، انا رجال، انا رجال، انا ابو فاضل، انا ابو عيشة، انا ابو فاضل. اديلي ولا تاخذ ابو فاضل. لا لا يا رب، بجاه كل من له جاه عندك تموتني الي، لا تموت لمرتي ام فاضل، لاني ببطنها فاضل وعيشة. يا رب يا رب يا رب، الله يرحمك يا فاضل، الله يرحمك يا عيشة، الله يرحمك يا أمي، الله يرحمكم كلكم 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 كلكم. قتلت. لا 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 انا برجع. يا جماعة، لا الله يعينك، الله يعينك، الله يعينك يا المشغول. الله يعينك، الله يعينك، الله يعينك يا المشغول. بيتسجل كل شي ضدك كأنك بتربي عجول، والجرم الضايع جرمك، والجرم الضايع جرمك. الله يعينك، الله يعينك، الله يعينك. راحوا أهلي وإخواني. وقدام واحد تاني بيطلع براء الجاني، كله بيصير بعلمك. الله يعينك، الله يعينك، الله يعينك يا المجهول، بيتسجل كل شي ضدك. خلقنا للسلام، كل العالم عنا احباب، كل العالم عنا احباب، مسيحية مع اسلام يتهمونا بالارهاب، يتهمونا بالارهاب. نحن خلقنا للسلام، كل العالم عنا احباب، كل العالم عنا احباب، مسيحية مع اسلام يتهمونا بالارهاب، يتهمونا بالارهاب. من عنا الدم اللي سال، يا ما روحنا أطفال، من عنا الدم اللي سال، يا ما روحنا أطفال. الإرهاب الاحتلال، الإرهاب الاحتلال، يلي بيغتصب أرضك، يلي بيغتصب أرضك. الله يعينك، الله يعينك، الله يعينك يا المجهول، بيتسجل كل شي ضدك. في جاجة قتلت واوين، والجاجة ما بتقتل حد، ومربرب سعره غالي، والقصة ما كانت جد. في جاجة قتلت واوي، والجاجة ما بتقتل حد، ومربرب سعره غالي غالي، والقصة ما كانت جد. أول جلسة يا حرام حكموا عليها بالإعدام، أول جلسة يا حرام حكموا عليها بالإعدام، صرنا جاج بهالأيام، من هالجاج شو بدك؟ الله يعينك، الله يعينك، الله يعينك يا المجهول، بيتسجل كل شي ضدك، بيتسجل كل شي ضدك.